اهلا وسهلا ومرحبا فيكم في ال E&H. E&H هذا فرعنا الثاني لانصار جاليري، موقعنا مقابل جامعه العلوم التطبيقية، شارع الشيخ جابر، وانا تحديدا في قسم السجاد، قسم لعاشقي السجاد بكل اختلافه والوانه. احنا وفر لكم نوعية ممتازة جدا من السجاد، ايراني وتركي وبلجيكي. تعالوا وياي حق تشوفوا كل الموجود عندنا. تعالوا شوفوا وياي هاي اللوحة الفنية الايرانية، سجاد كلاسيك 3 by 3. مو بس هاللون، عندنا كثير ألوان وأشكال تتناسب مع كل صالاتكم ومجالسكم. ولا تنسوا إن عندنا تنزيلات كبرى من 20% تصل ل 80%. ركزوا وياي، 80% discount على كل السجاد الموجود عندنا. أفخم، أحسن وأجود أنواع السجاد موجود عندنا في ال E&H والأنصار جاليري. حياكم، زورونا.